إذا غادي نواصلوا نعطيو الدالة الأصلية ديال سين الكوس. دونك اللي هي بطبيعة الحال لاحظوا بأنه كاينة علاقة بين البسط والمقام. إذا صفر بي على 4. إذا هنايا هاد السين غندير له كوس إكس بريم على كوس إكس دي دو إكس. ولكن كوس إكس بريم شحال هو ناقص سين، بما تخرج لي واحد الناقص هنايا غنخرج هنا تولي زايد. هادي واضح بأن الدالة الأصلية ديالها إذا شفنا الطريقة هادي في لي بارتي الأولى. إذا طونجونس إكس دايما صفر بي على 4 زائد. إذا الدالة الأصلية ديال بي بريم على إي راه باينة هي ال إن. دونك الدالة الأصلية ديال هادي هي ال إن ديال القيمة المطلقة ديال كوس إكس، ولكن الكوس راه موجب في صفر بي على 4. دونك هنايا تعطيني مباشرة ال إن ديال كوسينوس دو إكس فوالا 0 بي سور 4. وبطبيعة الحال هنا ندير لي كالكول يعني نحسب فقط. إذا أعتقد أنه واضح. إذا هي الطريقة هذه تقنية المكاملة بالأجزاء لحساب مثل هذه التكاملات فوالا. إذا نتمنى أنكم تكونوا يعني فهمتوا الطريقة. إذا غادي نشوفوا واحد المثال. التطبيق ديال المكاملة بالأجزاء دائما. مثلا ناخذ تمرين، نديرو تمرين، نروح التمرين. فوالا. دونك هنايا نعتبر التكامل التالي. اللي هو معرف كما يلي اي ان يعني من واحد حتى ل ديال اكس ال ان دو اكس على بويسونس ان فوا دي دو اكس لكل ان من ان ايطوال. يعني هذا صحيح طبيعي. إذا نعتبر التكامل التالي فوالا. إذا هنا مطلوب منا هو نثبتو علاقة ترجعية يعني بحال هادي راه سويت يعني. إذا هنا السؤال الأول بين أن جوج إي إن زائد إن فوا إي إن موان زان تقال أو كاري. إذا هذا السؤال غادي نثبتو هاد العلاقة هادي، يعني علاقة ترجعية بين إي إن و إي إن موان زان. إذا هنايا مباشرة ما يمكنش نحدد القيمة ديال التكامل إي إن، ولكن بغيت نثبت علاقة ترجعية. إذا شنو غندير هنا؟ غندير مكاملة بالأجزاء على إي إن باش نثبت هاد العلاقة. إذا غالبا في التكاملات ملي كيعطيكم بحال هكا يعني علاقة ترجعية بحال متتالية، علاقة ترجعية بين اي ان موان زان الى اخره، ولا اي ان بلس ان و ان، هنايا غالبا كنديروا مكامله بالاجزاء. اذا غنديروا مكامله بالاجزاء على اي ان. اذا غادي نمشيو ل ان نحسبوه. اذا غنديروا نضع بطبيعه الحال نديروا مكامله بالاجزاء. غادي نوضعوا يو ل اكس يو بريم ل اكس دائما طريقه المكامله بالاجزاء. غادي نوضعوها هي ناخذوا مثلا هي نلاحظوا هنايا اختيار انا خصنا نجبدوا اي ان موان زان. إذا هنا غادي نوضعو يو بريم لي إكس غتكون لي هي إكس فوالا. إذا هنا يو بريم لي إكس وبالتالي غنعطي الدالة الأصلية ديالها كيما شفنا في القاعدة. دونك هي 1 على 2 إكس كاري. ثم غادي نوضع في لي إكس هي ال إن ديال إكس على بويسونس إن. إذا هنا درت في غادي نعطي المشتقة ديالها في بريم لي إكس واضح. إذا شنو هي؟ راه هي 1 على إن هي ان بليتو ان فوالا. دونك في بريم لي اكس هي ان فوا ال ان ديال اكس موان زان سيغ الاشتراك ديال ال ان هو اكس، هو 1 على اكس. اذا ديال المشتقه ديال هذه طبقنا على القاعده ديال يو اس ان. دونك هي ان في ال ان اكس ان موان زان مضروبه في ال ان اكس بريم اللي هي 1 على اكس. اذا دابا نرجع للتكامل ديالي. غادي نكتب اي ان تساوي 1 حتى ل او فوالا. دونك اكس ال ان ديال اكس على بويسونس ان دي دو اكس اللي غتساوي لي شفنا بان هي يو فوا في يعني الاصليه في الاصليه هي. دونك هي 1 على 2 اكس كاري فوا ال ان ديال اكس على بويسونس ان تكامل من 1 حتى ل او ناقص. دونك مشينا بهادي فهادي دابا غتولي لي هادي فهادي بليطو مشينا ب يو بريم فوا في غتولي لي دونك يو بريم فوا في دابا غتولي لي يو فوا في بريم يعني هاد القيمه في هاد القيمه هادي.
دونك عندنا هنا يو فوا في فوالا. دونك غنمشيو بهادي في هادي. دونك غتولي لي نكتبها لك، كنرجع للسطر ونكتبو ها هو ناقص تكامل من واحد حتى ل ديال هذا في هذا. دونك هي واحد على جوج، نكتبوها كلها باش تبان لكم ومن بعد نختزلو اكس او كاري فوا ان فوا ال ان ديال اكس اس ان موان 1 فوالا. هادشي كله مقسوم على اكس. هادي في هادي دي دو اكس صافي. اذا هاد التكامل عندنا. دونك هنايا نجيو نكملو كتساوي هذا راه قيمه عدديه من بعد نحسبوها واحد على جوج اكس او كاري ال ان ديال اكس اس ان من واحد حتى ل او ناقص. دابا غنحاول نبسط هاد اكس مع اكس تختزل. هادو واحد على جوج هادو ثوابت، يعني راه شفنا يعني في خاص خطانيه التكامل. يعني عندي انا عدد ثابت واحد على جوج مضروبه في ان غادي يخرج برا ديال التكامل، غتولي لي واحد على جوج ان تكامل من واحد حتى ل او. اذا شنو غيبقى ليا؟ غتبقى لي اكس فوا ال ان ديال اكس على بويسونس ان موان 1 دي دو اكس فوالا. اذا غنكملو. اذا دابا الا جينا حسبنا هنا هذا غادي يعطينا نعوضو هنا باو. دونك هي واحد على جوج او او كاري ال ان ديال او هو واحد. اذا غتمشي تبقى لنا او واحد على جوج. المهم نعوضو هنا واحد على جوج او كاري نعوض بواحد ال ان واحد هو زيرو، يعني كلشي غادي يمشي يعطينا زيرو ناقص هذا. لاحظوا لي هذا شنو كيمثل هذا؟ عندنا هنا اكس ال ان ديال اكس اس ان موان 1. اذا لاحظوا لي ان هنا اللي عندي فوق هنا ديبار هو هذا هو ان. دونك الا درت هنا ان موان 1 شنو غيولي لينا؟ غتولي لي ان موان 1. دونك هي واحد على جوج ان في ان موان 1 وهكا بقى فقط غير نجيب هذا. دونك هنا اي ان كتساوي هادشي هذا. اذا غنضرب انا في جوج دونك غنديرو هنا جوج تولي لي جوج اي ان ضربنا في جوج هي او او كاري ناقص ان اي ان موان 1 اي فوالا. دونك وهي العلاقه المطلوبه. دونك جوج اي ان بلس ان اي ان موان 1 est égal à E au carré وهي العلاقة المطلوبة عندي. إذا هذه هي الطريقة لإثبات بعض يعني المتتاليات أو متتالية معروفة بالتكامل. إذا اون فوا كيعطيكم تثبتوا علاقة ترجعية بحال هكا، إذا هنا مباشرة كنستعملوا راه كنديروا مكاملة بالأجزاء. إذا شنو كنوضعوا هنا؟ وضعنا بطبيعة الحال إي بريم إكس هي إكس، راه واضح الاختيار ديال الدول كما شفنا في الأمثلة السابقة. وضعنا اي بريم لي اكس هي اكس بما اننا نعطي الداله الاصليه ديالها هي واحد على جوج اكس وكاري. وضعنا في لي اكس هي ال ان ديال اكس اس ان. اذا انا خصني نعطي المشتقه ديالها. اذا الاشتقاق ديال هذا اس ان راه عندنا القاعده هو ان ال ان اكس اس ان موان 1 في الاشتقاق ديال ال ان اللي هو واحد على اكس. نرجع للتكامل ديالي نطبق القاعده. اذا اي ان كيساوي اذا الاصليه يو فوا في ها هي واحد على جوج اكس كاري فوا ال ان ديال اكس على بويسونس ان او حتى لواحد ناقص. دابا مشينا حنا بي بريم فوا في. دابا التكامل غيتعكس. دابا غتولي لي يو فوا في بريم هاي. ولكن هنايا نجيو نكتبوا التكامل القيمه هذه نخليوها نديرها داله الاصليه نحسبوها كيبقى لنا هذا. كنلاحظوا معايا هنايا حنا في الجداء بالنسبه للتكامل دوك الثوابت يعني ما فيهمش هذا المتغير هذا. يعني لاحظوا بان كما شرنا بان دي اكس راه كتشير بان المتغير في التكامل هو اكس، بمعنى اي حاجه ما متعلقاش باكس في الجداء راه مسموح ليا باش نخرجها برا ديال التكامل. واحد على جوج انا غادي نضرب واحد على جوج غنخرجها ان غنخرجها وغيبقاو لي غير هاد اللي فيهم الفاريابل اكس هما اللي غادي يبقاو لي في التكامل. بمعنى اي حاجه ولا اي قيمه يعني ما فيهاش هذا المتغير هذا اللي مرتبط به التكامل. يعني التكامل هنا مرتبط باكس وعندي الجداء وكرر مره ثانيه فقط في الجداء. يعني الجداء فاش كنخرجوا هاد الاعداد هادو في حاله ديال الجداء، بمعنى اي قيمه ما مرتبطاش بهذا المتغير هذا راه تخرج برا ديال التكامل. عندي واحد على جوج غتخرج كذلك تخرج معها ان وغيبقى لي هذا. غادي نجي دابا نحسب هذا. هذه راه قيمه هذه ديال الصوره ديال او ناقص الصوره ديال واحد. وكنلاحظ بان هذه القيمه هذه راه ما هي الا ان موان 1. هاي هي المتتاليه ان موان 1 صافي. هنا يعني نكملوا القاعده نكملوا يعني العلاقه باش نجبدوا داكشي اللي بغينا في التمرين. فوالا. اذا هذه طريقه لاثبات مثل هذه العلاقات
يعني علاقة ترجعية ديال المتتاليات. أعتقد أنه واضح يعني. إذا غادي نشوفوا أمثلة واحدة أخرى. مثلا نحسبوا تكامل معين ماشي حاجة المهم بحال هكا. مثلا ناخذ التكامل، مثلا نحسب واحد آخر، نحسب التكامل. مثلا ناخذ ام، تكامل ام مثلا 0 بي سور 4 ديال ناخذ مثلا اكس ارك طونجون دو اكس دي دو اكس. فوالا، اذا المطلوب هو حساب التكامل. واضح بانه حتى هنا غنديرو مباشره، غادي نستعملو بطبيعه الحال الداله يعني طريقه المكامله بالاجزاء. اذا غادي نوضعو مباشره يو لاكس، يو بريم لاكس. بطبيعه الحال راه واضح يو بريم لاكس اللي غنوضعو هي اكس، بما اننا نعطي المشتقه ديالها، نعطي الاصليه ديالها يو لي بليطو غنديرو يو بريم لاكس هي، غنديرو يو بريم لاكس، يو بريم لاكس غادي نوضعوها هي اكس بيان سور. فوالا، اذا نعطي الاصليه ديالها هي 1 على 2 اكس وكاري، وغندير في لي اكس هي ارك طونجون دو اكس. نلاحظوا الاختيار ديال الدواء المهم، بمعنى في بريم دو اكس هي 1 على 1 زائد اكس وكاري. فوالا، اذا غتسمح لي التكامل ام يساوي، اذا ام غادي يصبح لي هو يو فوا في، هي الاصليه في الاصليه، بمعنى هو 1 على 2 اكس وكاري فوا لارك طونجونت دو اكس 0 بي على 4 ناقص تكامل من 0 حتى بي على 4. دونك انا مشيت بهذا في هذا، دابا يولي لي التكامل هو هذا في هذا. اذا غتولي لي 1 على 2 اكس وكاري مضروب في 1 على اكس وكاري دي دو اكس. فوالا، اذا نكملوا. اذا ام تساوي دائما 1 على 2 حتى من بعد نعوض اكس وكاري ارك طونجونت دو اكس 0 حتى بي على 4 ناقص، اذا كما قلنا قبيله هاد 1 على 2 غتخرج حيت عندي الضرب، تولي 1 على 2 وغيبقى لي التكامل من 0 حتى بي على 4 ديال اكس وكاري على 1 زائد اكس وكاري دي دو اكس. فوالا، اذا غنجي هنا. اذا الداله الاصليه ديال هذه كما شفنا من قبل راه عندي داله حدوديه على داله حدوديه. عندي هنا الدرجه ديال هذه متساويه مع هذه. هنا عندي الاختيار، يا اما غندير القسمه الاقليديه ديال هذا على هذا، اولا كان غتبان لي مثلا غادي نزيد هنا واحد ونقص واحد، والتالي ما بانتليش ولا شي حاجه، غادي دير القسمه الاقليديه ديال هذا على هذا غتخرج لك كما درنا في التمرين اللي ديجا شفنا. دونك غيولي لي دائما 1 على 2 اكس وكاري ارك طونجونت دو اكس من 0 بي على 4 ناقص 1 على 2. اذا انا فقط غنزيد هنا غنزيد واحد ونقص واحد. اذا غندير اكس وكاري بلس 1 موان 1 سور اكس وكاري بلس 1 دي دو اكس. اذا زدنا هنا واحد فقط باش يبان لنا داك المقام في الوسط. دونك هنا 1 على 2 اكس وكاري ارك طونجونت دو اكس 0 بلس 4 موان. دونك هنا 1 على 2. دابا غنقسم هذا المقام هذا 0 بي على 4 هذا على هذا هو 1 ويبقى لي ناقص 1 على اكس وكاري بلس 1 هادشي كله دي دو اكس. فوالا، اذا هي 1 على 2 دائما اكس وكاري ارك طونجونت دو اكس 0 سور 4 ناقص. اذا لاحظوا هنا الداله الاصليه ديال 1 على اكس وكاري زائد 1 راه هي واضح بانها هي ارك طونجونت. فوالا، ها هي هنا ولا راه باينه يعني. اذا 1 على 2 هذا نقسمو التكامل الداله الاصليه ديال 1 راه هي اكس، والداله الاصليه ديال هذه راه هي ارك طونجونت دو اكس. دونك من 0 حتى بي على 4 وهكا غنكونو وصلنا حدنا الداله الاصليه ديال هذه. وهنا كيبقى لنا فقط التطبيق. نديرو الصوره ديال بي على 4 ناقص الصوره ديال 0 ناقص 1 على 2 نعوض هنا بي على 4 وثاني ناقص 0. اذا هنا فقط غتكملوا ابليكاسيون نيميريك. التطبيق هذا ديال هادشي طبق فقط حسب الصور في الداله القياسيه. اذا هذه هي الطريقه ديال المكامله بالاجزاء. اولا نثبتوها.
فقط هنا اختيار ديال الدوله راه مهم. عندنا وضعنا يو بريم اكس هي اكس، دونك يو لي اكس هي 1 على 2 اكس او كاري، في لي اكس هي لا طونجونت، بما غندير انا الشقاق في بريم لي اكس هو 1 على 1 زائد اكس او كاري، ونرجع عاوتاني نحسب هنا. دونك هنايا عندنا هذه الاصليه في الاصليه يعني يو فوا في ناقص، اذا مشينا بي بريم فوا في دابا تاكس تولي لي يو فوا في بريم لي اكس. فوالا. وكما قلنا هنايا عندنا هنايا داله حدوديه على داله حدوديه، مادام هادو مع هادو متساويين اذا غندير فقط القسمه الاقليديه ديال هذا على هذا، او لا ملاحظه هنايا انا الله قسمت هنايا زدت واحد ونقصت واحد باش تخرج لي العلاقه اللي بغيت تكامل. اذا اعتقد انه باين. حتى الفيديو المجاي ان شاء الله وغادي نحاولوا نكملوا نزيدوا نتعمقوا مزيان في هذا المكمل بالاجزاء ونديروا تمارين واحده اخرى.